حلو لسلسلة رمضان المبارك. حلو أكيد ما بيرفع سكر الدم بشكل مفاجئ، إنه كل اللي بنحتاجه لازم ناكل حلويات صحية وتكون خفيفة كمان بالسكر. فتخيلوا هذا الحلو بدون سكر، بدون طحين، بدون كمان أهم إشي أي إضافات سيئة للجسم، بس بهدول المكونات. اقرأوا ال caption كتير كتير منيح تعرفوا شو المقادير وطريقة العمل اللي كتير بسيطة وما بياخد معاكم 10 دقايق. هيك بتكون جهزت، تنحط بالفرن لمدة تقريبا تلت ساعة لنص ساعة حسب طبعا كل واحد وفرنه، على شبك الوسط بالبايركس اللي هذا الحجم عشان تطلع معاكم كمية ممتازة. وزينتها بالشوكولاتة أو إذا بدكم ال chocolate chips أو أي إشي بدكم على الوجه من جوز مكسرات برضو بيزبط. هيك شكلها النهائي. وصحتين وألف ألف عافية. هاي لازم تجربوها، لكل حد جربها عندي طلب الوصفة فقررت أنزلها وتستفيدوا جميعا. ولتكبر عيلتنا follow و subscribe وكمان comment و share. سلام.